مساء النشاط والعافية. جبنا لكم هاي البطلة الجديدة. شوفوا خلال اسبوع 3 كيلوات، مو بس 3 كيلوات مع نزول وترتيب بالجسم. بس ان شاء الله ما ننشر فرق النتائج بعد اسبوع، ننشر بعد شهر، خلي تكمل الشهر. طبعا عندها انزلاق وراحت دكاترة ومنحفات، ما حد ما نزلها كيلو، قالوا له ماكو علاج إلك. وهسه بفضل الله عندها انزلاق وعمليات وجاي تتمرن ولا عبالك، ولا عبالك عندها عملية، الحمد لله والشكر، ولا ألم. طبعا أني ما أجامل، إذا أكو فرق أقول لها إيه أكو، بس ما شاء الله على هلو الأسماء. كابتن، شلونك؟ شلون صحتك؟ شو اخبارك؟ هذا الوزن وهذا الجسم، والله شوف اكو تغيير، لا يعني تصقد بدون مجاملة. ما شاء الله عليه. طبعا اكو تمارين خاصة اللي عندهم انزلاق، لا حد تقولوا العمر مجرد رقم، عندي عمرها 60 و65، هاي الرياضة ما بيها عمر، اهم شيء الالتزام والارادة. وتحياتي لكم.